امسحه ورا ما كانت تلقاه باليوتيوب. شنو هواي اطلب من اروح من اشتاق لكن اشتاقيت الفلع. طبيت له على اليوتيوب لقيته. الله. قال لي والله اشتاقيت لك عماك اقدر احطه على اليوتيوب. فتح كاميرا يا شباب. هو ناصب علينا انا ناصب على الواحد. شنو هاي بث مباشر؟ لا تصوير هذا لا للحفظ هذا. لابس بيجامه اليوم وماكو حذاء قلت اليوم جاي يسخت. قميصها مال العرس. جيت طلعت برا لقيت الحذاء نقعانه ماي. ما مسوي طلع على الشباك. اي طلعت هالدور زين شاري لي هدوم برا لقيتهم كلهم طين. رحت بدلت كفر اليوم. كفر شوف هذا مال بس ولا مبين عليك استاذ اليوم. اي متواضع. تواضع حلو. كل شكو. هذا الخشب الجديد عمار. القطعة ليش شايلها؟ قطعة قاعد يسيرون قيد منها. اقول لك حبيبي والله العظيم لان الشنقال انت المشكله ما مشتغله اول مره. ايه شنقال بعد يسوي لك كهربائي عندك يسوي لك جلوبات الجكشن مالته شو اسمه احنا نتبع الجكشن بالحصيره. جكشن مال مرة. اخير مرحله. اذا ماكو كهربائي بس سيمنز تثبتون من هسه. احنا نثبت بعدين ناخذ الخانه طول بعرض ايش قد نحطها مثلا ثلاثه. ابو البيت يقول اريد بس المروحه شنقال من هناك ومن هناك ترى برغة شوي هاي مطلوبه. اكو لا هاي داريه عرفتها. اكو لك لا حطيت شنقال. والله انا شناقيل ابعد شناقيل شناقيل ابعد شناقيل يا الرايحي ويا الجاي ابعد شناقيل. الله.